ريسبيراتوري تايم. فان انا ما بحطش ايه؟ ريسبيراتوري تايم. يعني ايه؟ البيبي ياخد النفس زي ما هو عايز ويوقفه زي ما هو عايز. يوقفه ازاي؟ اللي هو البريشر سبورت. البريشر سبورت ده ما فيهوش ريت وما فيهوش ريسبيراتوري تايم. ما فيهوش ريت وما فيهوش ريسبيراتوري تايم. يبقى البيبي بيحدد امتى ياخد النفس وامتى ينهي النفس. يبقى ده مور سنكرايز مع البيبي ولا لا؟ البيبي عايز ياخد نفس طويل براحته، يوقفه براحته، عايز ياخد نفس صغير قليل براحته، ما يكبرش انا عليه حاجه. فالبريشر سبورت ده بيسموه ويننج مود. ده بيسيب البيبي يعمل كل حاجه، يحدد الريت ويحدد هياخد النفس وقت قد ايه براحته. انا بقول لك اهو ان هو الفعل اللي بيحدد الريت بيسموه فلو سايكلينج. احنا قلنا السايكلينج ده اللي بيعمله في التايم المود الاولاني، لكن ده فلو سايكلينج. ازاي الفلو سايكلينج بقى بسرعه كده؟ احنا قلنا الفلو الاول بيبتدي عالي قوي وبعدين ينزل للزيرو. انا بقول للجهاز اول ما تحس ان الفلو قرب من الزيرو اعرف ان الولد ده اللنج اتملت هواء او ادي اكسبيريشن. عشان البريشر موجود، البريشر بيفضل عالي لحد الفلو ما يقف. تمام؟ لما الفلو وقف معناه كده ان مفيش هواء داخل جوه اللنج، خلاص اللنج اتملت. البريشر هنا قد هنا، الفلو خلاص. فلما الفلو يوصل للزيرو ده معناه ان اللنج مش محتاجه تاني بريشر، اوقف الاكسبيريشن في الاكسبيريشن. فبقول للجهاز اعمل لي الاكسبيراتوري سيرش بتاعك على زيرو. وقت ما تلاقي الفلو بقى زيرو ادي ايه؟ اكسبيريشن. بس احنا ما بنعملش الزيرو دي، بنعمل رقم اكتر منه من 5 ل 25. ليه؟ لان انا بعمل حساب ان في ليكج في اي حته. فبقول للجهاز ايه؟ لو وصل ل 10% الماكسيمم فلو ابتدي اكسبيريشن. تمام؟ ما بين 5 و 25 اهو الرقم. الجهاز عاملها هنا من 10 لحد ممكن لحد 30. الرقم ده معناه ايه؟ لو انا عامل 10% اللي هو الاكسبيراتوري ده، الفلو بتاعي اول ما ينزل ل 10% من الماكسيمم معناه كده ان اللنج تقريبا اتملت هواء. انا محتاج ادي بريشر تاني فنيجي موقف الدي اي بي وينزل. انا كده عملت سايكلينج ولا لا؟ انا عملت سايكلينج بالفلو ولا لا؟ تمام؟ يبقى المود ده اسمه بريشر فلو سايكلينج مود. عشان كده ما بحطش انسبيراتوري تايم، بحط بس بي اي بي اسمها البريشر سبورت وبي بس. جاهز؟ البريشر سبورت ده بظبط بي بريشر سبورت بس. ده بالريت بتاع العيان، ده بالتايم بتاع العيان. طب لو عيان ما خدش نفس فيه بقى فلوس، اقول له والله اقلب على المود ده لو ايد ما خدش نفس. اتفقنا كده؟ زي ما انا عايز، زي ما انا عايز على حسب عيان ما محتاج. قلنا ان هم من 8 ل 13 هو القصه الثانيه السنسور بتاعي. حد سالني ازاي الجهاز بيحس بالبيبي؟ مركب كاميرا يلا يا جماعه